شدوا بعضكم يا اهل فلسطين، شدوا بعضكم. ما ودعتكم رحلة فلسطين، ما ودعتكم. ايدينا واحدة يا ستي، والله ايدينا واحدة. الجلال والجناء. لم يبتعد الوسط الفني العربي والعالمي عن مجريات الأحداث الصادمة التي طالت دولة فلسطين الأبية والاحتلال الإسرائيلي. إدعاجات صفحات نجوم العالم الرسمية عبر مواقع التواصل الاجتماعي بعبارات تحدد موقفهم من طرفي الصراع، ليدخل عالم بوليوود أيضا في دائرة النجوم العالميين الذين يتوجب عليهم إبداء آرائهم في القضية الفلسطينية، باعتبار أن أغلب معجبيهم ذو جنسيات عربية مختلفة. فمنهم من أعرب عن دعمه لفلسطين وتضامنه مع الشعب الفلسطيني، ومنهم من دافعوا عن إسرائيل وطالبوا بإدانة حماس، فحين تراجع البعض عن دعم فلسطين وتخلوا عن موقفهم، كما قام الآخرون أيضا بتجاهل الصراع الفلسطيني الإسرائيلي بشكل قطعي دون الاكتراث للقيم الإنسانية التي تلزمه بقول الحق وإدانة أي تصرف من شأنه تدمير البشرية. فمنهم نجوم بوليوود الذين دعموا فلسطين، ومنهم النجوم الذين دافعوا عن إسرائيل، وما هي أسماء نجوم بوليوود الذين تراجعوا عن موقفهم في القضية الفلسطينية، ومن هم المتجاهلون بشكل كلي؟ نجمة بوليوود سونام كابور. لقد خرجت نجمة بوليوود سونام كابور عن صمتها بشأن الصراع الإسرائيلي الفلسطيني، وتعد من أولى نجمات بوليوود اللواتي كسرن حاجز الصمت ودافعن عن القضية الفلسطينية بقوة. وكان تعليقها مؤثرا إذ جاء فيه ما يلي: نصف سكان غزة من الأطفال، إذا كنا ندين بمسؤولية أخلاقية تجاه الأطفال الإسرائيليين فإننا ندين بنفس المسؤولية الأخلاقية تجاه الأطفال الفلسطينيين، فحياتهم لها نفس الوزن. إذا كنتم تهتمون بحياة الإنسان الإسرائيلي فقط فأنتم لا تهتمون فعليا بحياة الإنسان. الممثلة هنا خان. لقد أعربت النجمة الهندية هنا خان عن تأسفها الشديد للفاجعة الفلسطينية الإسرائيلية، إلا أن رأيها كان محايدا، لم تقم بإدانة طرف على حساب طرف آخر، إذ كان تعليقها كالآتي: لقد نشرت للتو على وسائل التواصل الاجتماعي الخاصة بي، وأود أن أقول شيئا، إنه لأمر محزن للغاية أننا فقدنا أرواحا بريئة من كلا الجانبين. إنه لأمر محسن للغاية أن تصبح الحياة ساحة للمعركة. نجم بوليوود سلمان خان. لقد كان سلمان خان من المدافعين الحقيقيين عن القضية الفلسطينية، ودائما ما يدين التحركات الإسرائيلية في فلسطين، إلا أنه هذه المرة قد خيب أمل معجبيها من خلال تجاهله الكلي للقضية الفلسطينية وعدم إبدائه لأي رأي في الصراع الفلسطيني الإسرائيلي، علما أن سلمان يصنف من النجوم الأكثر شهرة في العالم العربي، ودائما ما يتم استضافته في أغلب المهرجانات العربية، ويتمتع بقاعدة جماهيرية واسعة في الوسط العربي. فقد أغضب تجاهل سلمان خان للقضية الفلسطينية معجبيه العرب، والكل يتساءل عن سبب التزامه الصمت في هذه الفترة بالذات. هل خوفه على فشل فيلمه القادم النمر الجزء الثالث، أم هناك أسباب مجهولة؟ نجمة بوليوود نور فتحي.
تعد نور فتحي من بين النجوم المطالبين بدعم القضية الفلسطينية دون تردد نظرا لأصولها العربية المغربية، ففي عام 2021 رفعت نور فتحي صوتها ضد الظلم الذي تعرض له الشعب الفلسطيني من طرف إسرائيل، وشاركت منشورا يدعو إلى الاحتجاج ضد القوات الإسرائيلية، إذ كان تعليقها كالآتي: لا يمكن للمرء أن يدافع عن المساواة العرقية والمثليين وحقوق المرأة وأن يدين الأنظمة الفاسدة والمسيئة وغيرها من الظلم من اختيار تجاهل القمع الفلسطيني، فهذا لا معنى لها. ليتفاجأ الجميع اليوم بسكوت غير مبرر لنور فتحي وتجاهلها المطلق للقضية الفلسطينية، إذ اكتفت فقط بنشر رمز تعبيري على شكل قلب مكسور مباشرة بعد فاجعة مستشفى المعمداني دون التعليق على ذلك بأي منشور آخر. نجم بوليوود شاروخان، النجم الذي ملك ملايين القلوب في العالم العربي بآرائه المدافعة عن الإسلام والمدعمة للقضية الفلسطينية، إذ كان شاروخان من النجوم الأوائل الذين لا يترددون في إبداء رأيهم بكل شجاعة وحزم، إلا أنه اليوم أصبح مقيدا ومتكتما والتزم الصمت تجاه القضية الفلسطينية لاعتبارات عديدة تتمثل أساسا في الهجوم والمقاومة القطع الهندية التي تلقاها في السابق على إثر نشره لتعليق مدان لإسرائيل، والمحاولات المتعددة للحكومة الهندية المعادية للإسلام للإطاحة به واعتقال ابنه أريان خان ظلما وعدوانا وتلفيقه تهمة الاتجار في المخدرات. ناهيكم عن تلقيه هذا الشهر لرسائل تهديد بالقضاء عليها، ويبدو أن صمت شاروخان وعدم تعليقه على القضية الفلسطينية تعود لهذه الأسباب القمعية. أما بقية نجوم بوليوود من أمثال كاجول، سيدهارت مالهوترا، عاليا بهات، رامبير كابور، فارون دافان، شرادا كابور والآخرون، فهم دائما ما يتعمدون الابتعاد عن القضايا السياسية والاهتمام فقط بحياتهم الفنية حفاظا على قاعدتهم الجماهيرية وضمان نجاح أفلامهم في جميع أنحاء العالم. I am with you, Palestine. I love you, Palestine. My all support for Palestine. Please, guys, pray for Palestine. Palestine will be free. Free Palestine now, now. गलत हो रहा है. फिलिस्तीन के साथ बहुत गलत हो रहा है. मगर मैं आप support करता हूँ. Palestine, I love you. Free Palestine.